بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله. ازيكم حبايبي؟ عاملين ايه؟ النهارده بقى انا هعمل معاكم اكلة اقتصادية بسيطة جدا. شوية كفتة على بطاطس كده وحبة رز او شعرية، او عايزة تعملي مكرونة ماشي، عايزة تعملي رز بشعرية براحتك. انا عاملة شوية رز ابيض. الكفتة ديت انا عاملاها من الالف للياء في البيت. هنعملها مع بعضنا خطوة خطوة، وسهلة بسيطة، ومش هتكلفنا اي حاجة. لو انت عندك مثلا ربع كيلو لحمة وعايزة محتارة تعملي بيه ايه، وطبعا مش هتروحي للجزار تقوله فروم لديت. هوريكي هنعمل ايه، وهنعمل كفتة جميلة قوي مع بعضنا. حاجة بسيطة. شوفي انا عندي حتة لحمة صغيرة اهوت، ومش عايزة اروح بيها اخرج بيها اروح اعمل عند الجزار. هقول لكم نعمل ايه. انا جبت بقى حوالي اقل من نص كيلو رز، لان انا عندي حتة لحمة ديت ربع كيلو. فانا ايه، ممكن تحطي ربع كيلو رز لو انت مش عايزة تكتري، او بتاع 300 جرام كده. هتعملي ايه بقى في الرز بقى؟ احنا عايزين الرز دوت وحبة شعرية. انت عارفة الشعرية ديت، انا هقول لك ليه بقى. الشعرية دي بتخلي الصابع كفتة يقطم وتحسي ان اللي فيه لحم، وبصلتين صغيرين وفصين توم وربطة شبت على كزبرة على بقدونس. تمام. الرز ده بقى يا حبيبي بقى انا جبته وغسلته، وما نقعتوش، غسلته. وبعد ما غسلته نشفته وحطيته في ايه، في الهوا شويه، يجي حوالي نص ساعه كده. ليه؟ عشان يساعدني وانا بضربه في الكب. حتى لو انا عملته، شايفه انا لو عملته بايدي كده هتبص تلاقي كله ناعم. هحطه في الكبه، شايفه بينعم لوحده اهو. فانا هعمل ايه بقى دلوقتي؟ انا هحطه في الكبه بتاعه الخلاط، اللي هي المطحنه بتاعه الخلاط، حبه بحبه كده، واطحنه زي ما يكون مطحن فلفل ولا كمون ولا حاجه بهارات يعني. وابدا اطحن شويه شويه لحد ما اخلصهم. هوريهم لكم هم بعد ما ايه ما طحنتهم بقوا عاملين ازاي. بصي واطحنيه، انا عايزاه بقى اهم حاجه يكون طحناه جامد، يبقى بودره جامد، يعني عايزاه كانه دقيق. هاخد برضو شويه الشعريه دولت، هطحنهم في المطحنه برضو، وهجيلكم ايه وهوريكم هنعمل ايه بعد كده. كده انا طحنت اهوت خلاص. جبت بقى الكبه، هحط بقى البصل والثوم والبقدونس اهوت، اللي انا قلت لك شبت وبقدونس وكزبره. احط في قلب الكبه عشان هضرب ده كله في قلب الكبه بقى. واهم حاجه انك تضربي ضربه حلوه. وبعد ما نضربها في الكبه هناخدها ايه، نحطها في التلاجة حوالي نص ساعه عشان تمسك نفسها شويه. حتى اللي احنا بنعملها عند الجزار برضو، ما بنجيبها من عند الجزار برضو بنحطها في التلاجة شويه، ايه تقوم تمسك، لانها بتبقى ايه جايه ملزقه وكده وبتبقى طريه. لما تحطيها في التلاجة بتمسك نفسها. هبدا اضرب بقى المكونات ديت. هحط بقى طبعا شويه كزبره ناشفين وشويه فلفل ايه اسمر وشويه بهارات والملح بتاعي، بس مش اكتر من كده. تمام. هم دولت اللي انا هحطهم للكفته، هتطلع كفته جميله ان شاء الله باذن الله. دولت ايه شويه ملح اهمت وخلاص كده. دي البهارات اللي انا عايزاها. هحط اللحمه بتاعتي بقى اهوت، وعايزاكي بقى ايه يعني ايه، عايزاها تنعم معاكي، عايزه العجينه بتاعت الكفته دي تبقى ناعمه معاكي. انا خلاص اهو ضربتها، هشيلها بقى في التلاجة نص ساعه، واجيبها ونصبحها ونعمل ونقليها. هعمل بقى التسبيكه اهي عبال ما النص ساعه دولت يعني اللي انا حطيت فيها كفته في التلاجة عشان ما اضيعش وقت. هجيب تومه، فصين توم وادقهم واحطهم في حته سمنه لحد ما يحمروا شويه، وهنزل عليهم بالايه، بالطماطم. انا الطماطم ديت انا عندي في الفريزر فطلعتها. طبعا انا قلت اكل على قد الايد، فهدخل معاها الايه البطاطس عشان تبقى هتبقى وجبه حلوه وهتكفي يعني يجي 4 5 تنفار تمشي معاها مع شويه رز. وايه، وهجيب ايه بطاطسيتين صغيرين كده، وهعمل ايه واقطعهم قطع صغيره. وطبعا اول ما الطماطم تتسبك هنزل بالبطاطس الاول لانها تاخد سوا طبعا اكتر من الكفته. وادي الكفته بتاعتي اللي انا عملتها بعد ما صبحتها. شُفتِ بقت حلوة إزاي؟ أهم حاجة إنِّك تنعّمي الرز. أمّا تتسبِّك بقى حُطّي عليها معلقة صلصة وشوية برضه ملح وشوية فلفل، وعايزة تحُطّي شوية شطة ماشي. أنا حطيت البطاطس لحد ما استوت أهي داخلة على السِوَى، هانزل بالكفتة بتاعتي. بُصّي بقى يا حبايبي، الكفتة ديّة يا دوبك تاخد غلوة وتطفي عليها، غلوة واحدة وتطفي عليها وتغطّي عليها وتسيبيها. ما في هتبُصّي تلاقيها استوت، ما بتتحطّش على النار كتير، الكفتة ما بتتحطّش على النار كتير. شايفة قد إيه من ربع كيلو عملنا ربع كيلو حوالي 300 جرام من الدقيق، من الرز. ودي بقى كانت أكلتنا النهاردة اهي، شوف جميلة إزاي.
تحفة وجميلة وأكلة على قد الإيد في الأيام الصعبة اللي احنا فيها. تقدري تعملي وجبة حلوة لولادك، جميلة وحلوة واقتصادية زي ما قلت لك ايه، نمشي حالنا. وعملت شوية رز أبيض، بقول زي ما قلت لك، عايزة تعملي رز بشعرية، عايزة تعملي، في ناس بيحبوا جنب كفتة مكرونة، براحتك. ديت كانت الوجبة بتاعتنا النهاردة. طبعا لو الفيديو عجبكم ما تنسوناش في الشير واللايك والاشتراك في القناة. ومع السلامة يا حبايبي، السلام عليكم ورحمة الله.